هيا وينكم؟ هيا وقت اللي طلعت أول مرة حبيت نخرج، فسخت برشا فيديوهات، ما حملتهاش الشهرة، قدرت العباد الكل وقلتها من الأول فيديو، لاني concurrent تاع جلال بريك ولا لطفي ولا فلان ولا فلان. جيت خرجت اليوم يعني ربنا الفيربون كذا ال publicité كترين اغلب بعد كتير نيك. خلينا نسمع فيروز. donc وراس صغيراتي ما je suis من غير من حتى حد، bien sûr نغير على مرتي، نغير على حاجة نحبها أنا. اليوم تجينا نلقى معناتها شعب الزك. شنو شعب الزك والشعب العناد والخراف الواد؟ ما نحكي لكمش انا خاطر قلقوني. شو انا عمل live مع كوارجي، عمل c'est le même niveau. اش خلينا هزينا coupe du monde، c'est le même niveau. يد ما تصفقش وحدها، يتبعوا هكا كيف ذبانة تعرف ريحة الحلوان. انا قد ما تحسبوا بيا هاي نخرجوا نعملوا live. شبيني مجنون؟ نعمل فيديو نحط عندي message، تحط زبي قرد، انا زبي mais ça va pas non. تجيني اكبر رب مخرج. كي ما عينيش ما عينيش، ça s'arrête là. قوليش خايف لا من الكورونا، ما عينيش. Je ne suis pas apte. ما نحبش نفسد برنامج نتاع صاحبي، c'est tout. نحكي على عبد الحميد بوشناق، ما نحبش نفسد له l'ambiance نتاعو. ما تجيش ما تجيش. و c'est le seul qui m'a proposé de l'argent. والله العظيم لمست فرنك. La prochaine fois كان فما فيلم حاجة رزينة نعملها. Je ne veux pas، انا مانيش انا ما je veux pas، معناتها je ne suis pas une étoile filante. نتعدى نحب حاجة رزينة، فهمت؟ اللي عملته مع شنو اللي عملته، ما نحكيش على روحي. J'ai attiré l'attention، معناتها فوت الحدود. مانيش قرد مربوط في 2 متر مربع. والله نحبوك يا زك ولا يا زبي، هذا كل ريق بارد عند زبي، فهمت؟ Bon، les gens sont à la recherche de buzz، معناتها اللي يحبوا على ال buzz كذا. On n'a rien à se mettre sous la dent، ما حبت شيء. هذاك شنو اللي ناكل البنات، البلاد مش البنات. البنات هو مناكين بطبيعتهم، كان متناكوش اليوم مش يتناكو غدوة، معناتها ان شاء الله بأمور شرفية. Donc نبوسكم الكل، ما نقارنوش حاجة بحاجة، كل حاجة في بلاصتها. واحد يطلع يعمل live يتمنكوا عليه وحطوه معناتها كيما كل مجنون بقاو وينك وزب. انا ما نجم نقرب زبي حتى حد مهما كان الاسم. هلا هما حاجة internationale رزين. هذا الريق البارد نتاع زبي ما نحبوش، ولو عمري 20 تو، مش كونت خبرة برك، حتى عمري 20 je dirai non. سب اغزروا لي في التصوير شاد سيجار وانا خويا، واغزروا l'expression des yeux. انا غزرت الروح هاي خويا شي عرس، وانا مخي نحب نسرع، نحب نهرب، لا نحب الطوابع نتاع البلدية ولا العريس ولا حنة ولا اوتيه ولا الزبي. ما نحبش الريق البارد ولا فنطه ولا غريبة ولا مقروض ولا الزبي. راهم العباد اللي خذاو من عند زبي se sont inspirés من الزبي انا وبدلوا كل شيء. نزبزب باش ما نبارطاجيش الزبي، نزبزب باش ما نبارطاجيش الزبي، تتقسم، فهمت؟ عباد نسات تسمع ولا تسمع ربيع بودن. تغلطوا فرخ مسكين خارج من ما نعرفش ماني قمة intellectuel، عيشة كحلة تهبلوا فيهم بالفارغ، فهمت؟ غدوة يلقى روحه سنانه طايح والزبي ما عندوش حتى شيء مستقبل. حتى القاورية ولا الحصان ينيك فيها تتنيكو بصرفاقة تطلعوا هو الزوكنبرجر من الشباك الزبي. هاي.